طيب، انا عشان اعمل الفيديو ده شتمت امي الله يرحمها. رسائل كتير في الدي ام عندي فيس، برضك شتيمه فيا، ولكن انا مش مهتم باي حد فيكم خالص. اللي قال فيكم انه ممكن يحبسني يوريني. تمام، ربنا يهديكم. ده كل اللي انا اقدر اقوله دلوقتي. تفتكر وجود المزيكا في حياتنا نعمه ام نقمه؟ حوالي 15 سنة طفل عادي عنده 9 سنين، حب الاستطلاع شيء جميل. كان وقتها المهرجانات لسه طالعة، حاجة جديدة روشة طرش. كان الموضوع بالنسبة لي اللي هو انت بتحاول تفهم ده بيتعمل ازاي، وفي نفس الوقت انت في سن صغير، فانت كل حاجة بتقولها او بتعملها بتتطبع فيك، بتبقى في طباعك، بتكبر بيها، بتتحط في فكرة، بتتحط في عقليتك اللي هي اصلا لسه بتتأسس. فحب استطلاع للمزيكا انها ازاي بتتعمل جالي وانا بتأسس، وانت لسه كطفل بتتبني فكريا، لسه كل اللي هنا ده بيتأسس. فاللي بيجي قدامك في الوقت ده بيخش هنا بدون تفاصيل كتير وبدون دخول في حاجات كتير، عشان ما نبقاش بنهجر بالمعصية. المزيكا مش مجرد صوت، تردد. اي صوت عندنا في الحياة، حتى صوتي ده، ليه هرتز معينة، ترددات معينة. ترددات او الهرتز بالمسمى البلدي بتاعنا كده الذبذبة. الذبذبة دي بتوصل لودنك بس مش بتقف عندها، تخش هنا. المخ البشري بيتأثر بالصوت، في صوت يحزنك ويكئبك ويمرضك كمان ساعات، وفي صوت يخليك متحمس. كل دي مجرد أصوات، كل دي مجرد ويفز، موجات. خلينا نسأل سؤال تاني، المشكلة مش بس في الصوت؟ هو لو المشكلة في الصوت، طب الكلام اللي على الصوت بقى بيبقى ايه؟ عمرك سألت نفسك ليه بيدفع سبونسرات ضخمة جدا لفنانين في العالم كله عشان يطلعوا تراك او لترند لشكل ما؟ ولو تلاحظ ان دايما الترندات بقت عبارة عن حاجات فيها شغب، عنف، ايحاءات، سيكو سيكو. ف في حاجات كتير قوي احنا ما بناخدش بالنا منها. احنا في كلمات اغاني بنسمعها بتبقى بالنسبه لنا عاديه. ليه بقت بالنسبه لنا عاديه؟ عشان اتعودنا عليها. الاستمرار على حاجه، ان احنا مستمرين على حاجه بنسمعها، وده بالنسبه للناس محدش جه قال لنا لا ده غلط، لا ده مش عارف ايه. المجتمع مساعد على ده. في نفس الوقت السبونسر الضخم اللي حاصل، وان انت اسهل حاجه ان هي ممكن تنتشر، ان انت تنشر العنف، الفساد، ايا كان. فمع الوقت ومع الاستمراريه ومع تدوير الموضوع ده اكتر من مره، هيبقى بالنسبه لك الفساد عادي، الشغب عادي، الايحاءات عاديه، كله مستباح وعادي. مش عايز افاجئك بس ساعات بيبقى في ذكر للشوشو ذات نفسه، فاهمني؟ والطريقه دي في الماركتنج بتتسمى طريقه الصدمه. انا بصدم عقلك وكل حاجه بالواقع اللي موجود او المفروض مره واحده، ومع الوقت بقى ابدا اخد منك تاني. زي مثلا وانت قاعد صغير، لو عملت حاجه مرتين ورا بعض او 3 مرات من غير ما حد يقول لك ده غلط او حد يزعق لك فيها، هتفضل تعمل نفس الشيء. ليه؟ لان انت اكتشفت ان عادي ان انا اعمل ده، مفيش مشكله ان انا ما اعملش ده. فعادي جدا ان انا اقعد اعمل ده مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وسته، مفيش اي مشكله فيه. ولكن ايه اللي استفدته؟ ان انت بقى بالنسبه لك دلوقتي، او بالنسبه لي الكامل دلوقتي، البعد عن الدين امر عادي، مش حاجه اصلا ترعب البني ادم، او البعد عن الصلاه امر عادي، مش حاجه ترعب البني ادم برضه. الناس بقت بتفكر بطريقه غير اللي احنا بنفكر بيها تماما. وانت لما تسمع حاجه كتير وتبقى عجباك، كلحن، ككورس، كأي حاجة، كتيمة بتتعاد في أغنية، فهي بتفضل معلقة في مخك، ممكن تفتكرها بعد سنين. هي دي بقى المشكلة، وهي دي الكارثة، وهي دي المصيبة، ان انت تفضل فاكر الحاجة ديت، وبتبقى بتفضل فاكر الشعور اللي سابته لك، وبيبقى جزء منك، مش بيسيبك بعدين. وفي الدين في آراء كتير مختلفة، لكن معظم علماء ديننا اتفقوا ان اي غناء فيه فحشاء او دعوة للمعصية فهو حرام. طيب اي حاجة تحرك مشاعر الانسان غير القرآن فهي حرام. ركز، انا بقول لك حرام على ايه بالظبط. قال الله تعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، سورة لقمان الآية الستة. وفي مفسرين كتير قوي قالوا ان لهو الحديث ده هو الغناء الباطل، الحاجات اللي ملهاش اي لازمة بتتقال. طب هل ده في الطبيعي بقى ان الغنى ذات نفسه مش حرام؟ لا حرام. فاحنا واصلين لحته مش عايزين فيها نقاش. بس في نقطة تانية بقى عايزين فيها نقاش، هل المزيكا نفسها هي المشكلة، ولا المحتوى اللي جواها اللي احنا لسه قايلين عنه هو اللي بقى بيحرك الأجيال كاملة وبيحرك جيل ورا جيل؟ ممكن دلوقتي انت تجاوبني على سؤال، المزيكا نعمة ولا نقمة؟ وده شفته بنفسي في الكومنتات اللي حصلت على البوست اللي نزلته، ليه علاقة بالمزيكا برضك والكلام اللي انا قلت هتكلم فيه. حرفيا شفت ناس غريبة جدا، أفعال، ردود فعل منهم غريبة جدا، ولكن أنا عذرهم. هم معميين، حرفيا هم معميين بمعنى كلمة معميين بجد. ربنا ياخد بيدهم. قبل ما تقول ان المزيكا هي غلط وخلاص انا مش بسمعها، ممكن تشوف الاول انت بتسمع مين، وكده كده بطل تسمعها. هو كده كده افضل بكتير ليك ان انت تبطل تسمعها، ولكن على الاقل انت لو مش قادر دلوقتي تبطل ان انت تسمعها،
ركز أوي أنت بتسمع مين، وركز أوي في كلمات الأغاني اللي أنت بتسمعها، هتفرق معاك جدا في حاجات كتير أوي في حياتك. بس السؤال الحقيقي دلوقتي فعلا، تسمع مزيكا ولا تختار السكوت؟ السكوت أحيانا أنضف بكتير من أي أصوات تانية.